على حيه واحدة اخرى، اهلا وسهلا ومرحبا، صبحكم بالربح يا الناس الطيبة، يا سهلة. هي هي مني قبل قدام الكاميرا قاعد اخويا الربح، ربي يسهل لكم ان شاء الله. هذا الرياش، هذا هو الرياش، احسن خضار في عين وسارة، ورانا شرينا له 305. تربح تربح تربح، روح ربي يسهل ربي يسهل ربي يسهل ربي يسهل ربي يسهل. وراها حبيبي اخوي، هات لي رقم خويا خويا. 791 0791 44 09 42. وش فيها سبيقه حبيبي حبيبي؟ فيها دوزان وشوية في كربلاء l'arrière، هذا ما قال لكم فيها في الكويس l'arrière تاع الاخرى، وفيها في الاخرى. اخر صوروا قال الاخرين وبعد. ما عشان تطلع هذه برك، طلع هذه. روح. طلع هذه برك. روح روح. طلع طلع طلع، ما طولش عليا يا شيخ، يا ربي يحفظه ان شاء الله. موتور فيها كلش من ما عاد البراد اللي ما يمشيش. البراد برك ما يمشيش. عطاو لي 89 البارح في عين رومية. في عين رومية. ها تبيع تبدل ولا تبيع برك؟ نبيع ونبدل. افتح capot، افتح ال capot والله يفتح عليك. والسوم هذا يقدر. هذه قال لك عطاوني 89، ناوي موله بدلوا بال Optra، بالك يبدل. يلا يلا. بدلوا بال Optra، من راك جايبها؟ من غرداية. قال لكم راني جايب غرداية، بدلوا بال Optra، عاد Optra زين. قال لك Optra ما نبدلش به. والو. ايه. لا يا حبيبي بدلك ما كاش مشكل، هذه تروح في قرداية، هذه زينة في قرداية هذا. اسمح لي راح مع لبي. هاي صح. عندنا ندوروا من هاك نجيو هاك ورا تعمل هذه. هاتي رقم الهاتف. واش راك في هذه؟ هذه قال لكم عطاوني 65، هات لي رقم الهاتف. 087 087 44 44 19 93 93. هاي شنو هي الدخل؟ واش فيها سبيق هذا؟ فيها قال لكم فيها باب بركة، يا ربي يحفظه ان شاء الله. اصبر شوف يا النعاس يا النعاس، شنو فيها باب بركة؟ هذا يقرب. قلت فيها باب ولا ها هو ها قال لك عطاو 89 مليون، وهذه قال لك عطاو قال لكم متكيه منه، خرج فيها واحد، خرج فيها chacement face à face، ومن بعدها ما قالت يا الهربه يا الروشيات يا ال chacement ينتكى اتكى. وعليكم السلام. شوف لنا طوموبيل باش نفرحوا بها نسيبتنا. لا عاد قرداش كي تديها لمكة ما تفرح. ابوي روح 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 روح. سيالو واش عطاوك فيها؟ ما عطاوناش. قال لكم ما سووناش فيها، بصح ميكانيك فيها الله يبارك، الطولة ثاني مستفه. يا وراها سيدي بزعفه. رحمه على ربي يا تهربوا عليا وراها راح قدر 48 بيع طول هي وكليو 48 48 48 48 ما كليو. وراها راح هاي هروه. واش فيها peinture حبيبي؟ فيها بان وطرطق فيه في الروج. واش عطاوك فيها؟ ما طاوليش اللي فتح الرزاق. لكم مازال ما سمونيش فيها. اندو فيها موتور. اندو ايه راه عندنا خوتها. لا لا مش هذه. ايه قال لكم فيها ضريبة قدام. افتح. نكف عليها جي جيران. ايه جي يصرى له هكذا ما كاش منه. يا ربي ذلها يجي ثاني باش يلا خلاص. افتح كف. خير وعافيه حبيبي. لا باس ربي يهنيك. افتح شوف الله يفتح عليك، الله يرضى عليك. الاخضر ورا اليمين. نقصه صغيرة هنا هاي وين؟ ايه فيها مش ضربه. قال لكم فيها ضريبة هنا اللي هي صافيين. السومه مازال ما سوموش، يبيعوا البدل ولا تبيع؟ بيع كاش money. قال لكم money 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 cash cash money، ما تحثونيش كاع. براد كذا صغير كل سما السبيقه ما خلف هذاك الاخرى ما كانش. الله يفتح عليك. ايه حبيبي طب هي الزفت. كاين هذه ثاني 48 مليون، وكاين هذه 55 مليون، وعطاونا فيها 50. هذه essence وهذيك مازوت. والميكانيك ثاني كاع خير ربي الله يبارك، اللهم صل على الحبيب. هذه راها تباعت، هذه داها الرياشه الخضار ربي يحفظه ان شاء الله. ولا قلنا ما درتش. هات 0 0783 0783 21 21 21 21 31 31. عيطوا عليها ربي يحفظكم ان شاء الله. صح وراها هذه 70 مليون، 70 مليون لوغان 2005 فيها مساعدة وفيها الفاصيل ما فيهاش. هاي 70 مليون برك فيها مساعدة. خير خير خوي، خير حبيب، خير لاباس. هاي 70 مليون برك موتور فيها un quatre. يا وديها روح على قدور بيا يا خويا، ديرها لا توته. فيه كروت بالقفله، الزقايق، الندابات، كل شيء. الاخضر افتح ال capot برك الله يفتح عليك. هذه فيها ال peinture بهدله شنو؟ تكيت نتحكك انا على الحيوط. رانا نديرو في الفيديو، روح ليه روح ليه. الله يفتح عليك، الله يرضى عليك. روح طلعهم. إيه ها. لا تقعد فيها ضريبة منا، فيها كذا، فيها الاخرين الزقايق. 70 مليون فيها المساعدة بارك، فيها المساعدة. رانا نريق لكم اللي اول يجي مرحبا به. هذا راهي عندنا هنا في عين وسارة، وراها صح. كاينه الفاو، ها هي الفاو، كاينه الفاو 42 فيها مساعدة. هذه تباعت، هذه 35 مليون. عزيزي المشاهد شاهد وتمتع صح. وراها هذه 25 مليون. dépannage خلص. وال dépannage خلص صح. سهل اخوي، سهل حبيبي. ورا اقصد جميل. 406 65 مليون. والله ما فهمت. يو هذا اللحيات هذه كاع تدخل كاع. بسم الله الرحمن الرحيم، استغفر الله العظيم. حتى البلاد في سويد الحمراء مازال. ايه لا رزوبيت الحمراء راهي وين مازال. روح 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 بعد نعاودوا في صوروها الاقصى تاعك وحدها. تاع تيزوز تقول لي جيب دراهم ارواح، راه قلنا. قولوا جيب الله يربحك. اي ارواح راه مازال ما تبعتش بصح جيب دراهم ال batterie. ايه. مرحبا بكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، والسلام عليكم.